بندق عليك يا زفت الطين انت. ايوه يا ماني، كنت جاي اهو يا حضرة العمدة، لسه كنا بنجيب في سيرتك. اسمع بقى، تاخد ديلك في سنانك جري وتروح لسيدك ابو العيلة. سيدي مين؟ زي ما سمعت يا اطرش، سيدك ابو العيلة، تقول له جناب العمدة بيقول لك اتفضل اشرب معانا الشاي، وشوف هقول لك ايه وتعالى جري قول. حاضر. سيدك ابو العيلة حلوة. لا وايه، تعال اشرب معانا الشاي. عجايب يا ولاد، المصالح المصالح يا كامل.